ما هم بأمة أحمد لا والذي فطر السماء، ما هم بأمة خير خلق الله بادئا وانتهاء. ما هم بأمة أحمد لا والذي فطر السماء، ما هم بأمة خير خلق الله بادئا وانتهاء. ما هم بأمة أحمد لا والذي فطر السماء، ما هم بأمة خير خلق الله بادئا وانتهاء. ما هم بأمة سيدي حاشا فليسوا الأكفياء، ما هم بأمة من على الأفلاك قد ركز اللواء. من حطم الأصنام، من أرسى العدالة والإخاء، من أسمع الدنيا حداء المجد هذا الاحتفال بدعة. ماذا استفادت الأمة في زمن شتم الغرب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أو شتم بعضهم رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم جاء بعض المسلمين ليطعن على السنة ويرفض السنة ويسيء إلى أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. محبة لابد أن يكون لها ضوابط شرعية. يعني هنفترض مثلا رجل يحب النبي صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، هل لو ذهب إلى القبر وتمسح به وتمرغ في ترابه ده احنا نوافق على هذا؟ لا. حد من الصحابة أو الأئمة الكبار يمكن أن يوافق على هذا؟ المحبة لها حدود. يعني الغلو، النبي عليه الصلاة والسلام نهى عن الغلو عموما. والقرآن الغلو فيه صلى الله عليه وسلم. ثم لما قالوا له أنت سيدنا وابن سيدنا وخيرنا وابن خيرنا، قال قولوا بقولكم لا يستجرينكم الشيطان إنما أنا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. ولو جاز أن يغلى في إنسان لكان النبي صلى الله عليه وسلم حقيق أن يغلى فيه لكمال صفاته صلى الله عليه وسلم، وأنه أفضل البشر قاطبة عليه الصلاة والسلام. فعايزين نقول المحبة دائما لابد أن تكون مربوطة بالأدلة الشرعية. لم يكن مولد الرسول صلى الله عليه وسلم، لم يحتفل بمولده بهذه الطريقة، ولا احتفل الصحابة رضوان الله عليهم، ولا احتفل التابعون من بعدهم. فلماذا يحتفل هؤلاء؟ شخصية النبي محمد صلى الله عليه وسلم الرحمة المسداة والنعمة المهداة، البشير النذير، السراج المنير، منة الله على المؤمنين ورحمة الله للعالمين صلى الله عليه وسلم. والناس لهم في شهر ربيع الأول في شأن تذكرهم لميلاد النبي أحوال وأحوال وأحوال. الناس في شهر ربيع الأول لهم أحوال وأحوال مع سنة نبينا صلى الله عليه وسلم في شأن ميلاده. فمنهم من يقيمون الزينات ويرفعون الرايات ويوزعون الحلوى ويأكلون اللحم، هكذا يحتفلون ويحتفون بميلاد النبي صلى الله عليه وسلم. من الناس من يكون احتفاؤه عبارة عن إقامة الزينات، رفع الرايات، توزيع الحلويات، أكل اللحم. ومنهم من يسهر في المدح والطرب وفي هز الأكتاف والتمايل إلى بزوغ نور الصبح ومصمصة الشفاه وحكاية الحكايات المكذوبة والقصص الموهومة ورواية الأحاديث المنكرة والموضوعة إلى أن يطلع الفجر. والحق أن النبي صلى الله عليه وسلم براء من هذا كله. رسول الله صلى الله عليه وسلم براء من كل هذه الخزعبلات. الفائدة هنا هذا الاختلاف بين الأئمة في تحديد الشهر الذي ولد فيه النبي أولا، ثم اختلاف الجمهور في تحديد اليوم الذي ولد فيه رسولنا في شهر ربيع. هذا الاختلاف إن دل فإنما يدل على عدم
حرص الصحابة على نقل تاريخ مولده، فلو كان في هذا اليوم احتفال مخصوص أو عبادة مخصوصة لكان هذا اليوم معلوم بلا أي خلاف. فليس الفرح في هذا اليوم بأولى من الحزن، لا سيما وقد فجعت الأمة بموت النبي بفاجعة وأصيبت بمصاب لن تصب بمثله أبدا. وإحنا مش عايزين يوم 12 ربيع لا نخترع احتفال ولا نقعد نندب ونلطم زي الشيعة، هو يوم كسائر الأيام. ولكن السؤال المهم، ما هو حكم الاحتفال بمولد النبي صلى الله عليه وسلم؟ لا تطمع أن تجد نصا قرآنيا أو نبويا أو قول صحابي واحد أو تابعي أو إمام معتبر في شأن المولد النبوي. هذا اخترعه الفاطميون الروافض، اخترعوه. النبي صلى الله عليه وسلم بشر، مريض وأكل وشرب وسحر إلى آخر هذه الأمور، يجري عليه ما يجري على البشر. لذلك حينما تنظر إلى الحديث الصحيح لما قال له الأعرابي ما شاء الله وشئت، قال أجعلتني لله ندا، يعني أنت جعلتني شريكا لله جل وعلا؟ بل قل ما شاء الله ثم شئت، ما شاء الله ثم شئت. لماذا؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم عبد، ويأبى الله إلا أن يكون العبد عبدا وأن يكون الرب ربا. أيضا من قوله جل وعلا إنك ميت وإنهم ميتون، يجري عليه الموت كما جرى على من قبله وكما جرى على أقرانه وندمائه ومن كان معه، ويجري على الخلق جميعا إلى أن يرث الله الأرض ومن عليه. أنا أقول لهذا الذي يحتفل اليوم، أنت تحتفل اليوم، هل تقطع جزما ويقينا بأن النبي ولد في هذا اليوم؟ لن يجرؤ إنسان ولن يجرؤ شيخ ولن يجرؤ مدع للعلم أن يقول نعم. ومن أراد أن يناقش في هذه فليجلس بجواري حتى لا يستطيع التحدث بعدها أبدا. تحتفلون بيوم ماذا؟ اليوم غير محدد والحمد لله جل وعلا، وهذا الأمر مقطوع ليس بمخدوع فيه من حيث متى كان ضبطا. ولذلك أقول اتقوا الله حتى ولو علم إن محمدا صلى الله عليه وسلم لم يحتفل بمولده أبدا. أنا أسأل ائتوني بكتاب، ائتوني بمرجع، ائتوني حتى بكراس، ائتوني بورق أبيض كتب فيه بقلم رصاص، هل احتفل النبي بمولده؟ أقول الذين يدعون في الإذاعات، أقول الذين يتكلمون في الفضائيات اتقوا الله، والله ستسألون وستقفون حفاة عراه بين يدي ملك الملوك ورب الأرباب، فماذا تقولون؟ كفانا أن نضل الناس، كفانا ضلالا، آن لنا أن نعود إلى الله جل وعلا. وأقول أيضا لأهلي، لآبائي، لأمهاتي، لإخواني، لأخواتي، لأبنائي، لبناتي، كفاكم أن تضلوا خلف هؤلاء. اتقوا الله، فنحن نأتيكم بالدليل الناصع نصوع الشمس في كبد السماء. وكبير لهم بدولة فارسية قذرة بصق على قبر أبي بكر وعمر قبل ذلك، وذب عن الاثنين شيخ الحذيفي حفظه الله وبارك في عمره. ولذلك فإني أحذر المسلمين في الأقطار والأمصار من هذا الشر، من هذا الدخل، من هؤلاء تماما، اللهم إلا من العوام فإنهم جهلة معذورون بجهلهم. لكن بالنسبة لأشياخهم، لساداتهم، لكبرائهم، هم أئمة الكفر، وهم أخطر من اليهود، هم أخطر من النصارى، ومن والاهم فقد عاد دين الله جل وعلا. أيها الأحبة في الله، لن أطيل في هذا المضمار، وكفاني أن أحذر. انظروا ما يفعلون بإخوانكم في العراق، وانظروا إلى هذه الدولة الفارسية كيف استولت على جزيرة من الإمارات، وتريد الآن أن تبتلع هذه البلدة الطيبة البحرين، وتريد أن تدخل الفساد في مصر إلى آخر هذه الأمور. وإني أوجه النداء لأولياء الأمور، أقول اضربوا على أيديهم بسياج من نار. وأنا أنصح شباب مصر بالذات، أقول لهم ائتوني من كافة المحافظات بأسماء هؤلاء وبأماكن هؤلاء حتى أناظرهم وحتى أعالج قلوبهم وحتى أخرجهم من هذا الضلال المبين، وبإذن الله لي معهم شأن يقوم على الحكمة والموعظة إن شاء الله.